كرينا يا سكريب، انت اهيه ولا اللي منيمك هنا؟ عادي برضو يا خالتي. هو ايه اللي عادي؟ هي اللي منيمك بره كده؟ حصل ايه يعني يا خالتي؟ انت خايب يا ولا؟ دي مراتك يا احمد، يعني ربنا محللها لك تقوم انت تحرمها على نفسك؟ انت ازاي ترتب كده يا ابني؟ ده ما يرضيش ربنا. ايه يا خالتي يعني؟ ما تقلبيش علينا المواجع يا خالتي، عايز انا اعمل ايه يعني؟ ما تعملش يا ابني، انا اللي هعمل. هتعملي ايه؟ دخلت هتعملي ايه؟ بلاش فطايح. ماما انت بنت، انت جنسك ومليتك ايه بالظبط؟ ليه؟ هو انا عملت ايه؟ مريلي ما الراجل بره ليه؟ ها؟ مش ده جوزك قدام ربنا؟ والله العظيم انت فاهمه غلط يا ماما. بره ماما ولا زفت؟ حرام عليكي، اتقي الله. الراجل مهجود طول النهار ورجع عشان يستريح، وانت ما فيش في قلبك ذره رحمه. مليمه بره، مش كفايه انه قبل على نفسه اعرفك وراضي انه يتجوزك؟ بدل ما تحمدي ربنا بتدوسي عليه بجزمتك ليه؟ احمدي ربنا ده سترك، رفع راسنا قدام الناس، تقومي تحرمي عليه نفسك؟ انت بتعملي فينا كده ليه؟ والله العظيم يا ماما انت فاهمه غلط، انا ما قلتلوش ينام بره ولا حتى حرمت نفسي عليه، حتى روحي اساليه. ما عملش كده يا خالتي. بعد اذنك، بعد اذنك يا خالتي، انا سايبك تسعي براحتك علشان انت زي امي. التوم يا خالتي، بس سايق عليك النبي، انا ما عايش مشاكل اكتر من كده. بعدين انا اللي نمت بره بمساكي، ولا ناديه صدتني ولا اي حاجه. ولو ما فيهاش اساءه ادب مني يعني يا خالتي، يا ريت ما حدش يتدخل بيني وبين مراتي. بقى كده مش بقول لك انك خايب؟ ماشي يا سكرين، انا غلطانه لكم، انا بحققكم. خلاص يا ناديه، خلاص قومي هدي المطاعيات دي، والله العظيم هعيط. خلاص يلا قومي اغسلي وشك عشان تلحقي الكامعة بتاعتك. وخدي يا ناديه، خدي مصروفك. هيا يا ناديه، انا دلوقتي كوسك والمسؤول عنك، وانا مش هسمح لحد انه يصرف عليكي مهما كان مين هو. انا عارف ان هم مش كتير يعني، بس ربنا يقدرني يا ناديه. والله العظيم ربنا يوسع عليا واجيب لك كل اللي نفسك فيه. عارف يا سكرينة، انت اجدع واحد انا قابلته بعد عبد الله اخويا. بعد عبد الله؟ يعني انا المركز الثاني؟ ايوه كده اضحكي. طب بمناسبة الجدعانة دي، انا هعدي عليكي في الجامعة بالعربية الاسبور بتاعتي. تحب العربية الحمراء ولا الخضراء؟ لك في الجامع، استناكي بره عشان يعني ما تتحركيش قدام سمايلك ولا حاجه. والله العظيم انا اتشرف بيك قدام اي حد. اي حد؟ ماشي ماشي يا ناتي، يلا طلعش متاخر. شاكر ومساعد ماما، ماشي بس بدك تخيري.